حاطه هنايا شوية تاع الزيت، بسم الله، شوية تاع الماء، بسم الله، ملح اسود، كري، زنجبيل، هون زنجبيل والكركم. البنات باش ندخلهم في كامل الماكلة جات فوائد صحيه. هذا الكركم، التوابل تاع الدجاج، تاع الشاورما، البنات تاع مارغرين باش نحمروا بها الدجاج، تاع la moutarde، الهريسه. انا وليداتي صغار ندير غير شوية برك. طماطم مصبره البنات، ونضيف ملعقة صغيرة تاع العسل باش يعطينا داك الاحمرار الشباب. لها من البنات مغرف صغيرة تاع العسل ونخلطها جيد. بطاطا هكذا البنات قطعتها دوائر، نزيد لها البصل، ندير لهم من النص تاع الخليط ديالنا، بسم الله، هكذا نشربها جيدا، والباقي نشمخ به الدجاج ديالي باش يعطيني بنه ولا اروع. خلطوها très très bien. هذه المتبقية تاعنا هذه البنات. واش ندير؟ نجيب الدجاج ديالي نشمخو في الدرسه ونخليه ي reposer. من الافضل ي reposer لكم زوج سوايع ثلاثة باش يتشرب لنا الخليط هذا ديالنا جيدا. كي تحبوا الفخاتين تحبوا الجناحتين كيما تحبوا. انا نخلطها جيدا، نبدلها على حساب شوفه ال récipient، نخلطها ونخليها à part. نجيب البنات الصحن اللي يدخل ال four، نجيب البطاطا تاعي اللي خليتها تشربت لي، نوزعها بسم الله كامل على السنيوه ديالي. ريحه تاعنا تاع الدجاج نسويهم هنا، نغلفهم papier cuisson. ديروا الدجاج كيما تحبوا. voilà هكذا نغلفها papier cuisson. الماء اللي قعد لي البنات تاع الدرسه نعاود نرميه فوق البطاطا، ما نضيف لها والو ما parce que هي déjà تطلق الماء. ديروا les herbes de Provence من الفوق ولا زعتر ولا كيما تحبوا. voilà ندير قرن تاع حار، وما نساوش البنات الرومت نقطعو ونديرو داخل البطاطا باش ما يبسلناش وما يتفتتش هكذا داخل، ويطلق بنا روعه في البطاطا كوشة تاعنا هكذا. voilà هاك نزيد البنات الزيتون، نغلفو papier cuisson خليه يطيب. هيا عندي الطوماطيش ما نديرهاش انا دوكا حتى يدخل طياب البطاطا تاعي والدجاج باش ندير الطماطم ماشي دوكا. حتى يدخلها البطاطا تاعنا طيب، نحطو البنات الطماطم تاعنا اللي قطعناها شرائح قسم يتحمر لنا شوية هذاك الدجاج تاعنا، وتشوفوا الاطباق تاعنا في صحن التقديم تجي اكثر من رائعة، خفيفة ظريفة كعشاء ولا فطور، تستاهل فمكم. عصير تاعنا البنات عندي كمية تاع الفراوله كما تشوفوا، عندي البرتقال نقطعهم نشللهم ونعاودوا له خياتي عصير خفيف ظريف يجي منعش اكثر من رائع. هيك عندنا ال fraise البنات قطع كيما كنتو تشوفوا، شللتو قطعتو، زدت قطعت قطع تاع البرتقال، نزيد نص كاس تاع السكر، تحبوا نص ولا ربع كيما تحبوا. شوفوا الماء تقدروا تروحوا حتى نص رتل تاع الماء، ولا كي انتوما شحال تحبوا القوام تاع العصير تاعكم خاطر ولا خفيف. نرحيه دوكا بال bras mixeur، ومن بعد كي تحبوا تصفيوه صفيوه، اللي يحب يصفيه صفيه، واللي يحبوا باللب ديالو يخليه. دوك نرحيه ونعاود نولي، ما تخلوش برك العظم تاع البرتقال باش ما يطلقناش المرارة، ونعاود نولي. هاي لك البنات السنيوه تاعنا تاع بطاطا محمرة كما راكم تشوفوا البنات، حمرتها من الفوق، نحيت لها papier cuisson، خليتها تحمر هكذا على خطره فطور ولا عشاء، وانتم هنيتوا رواحكم، تجي ما شاء الله. واللي شهيتو يسمح لي شهيتو في الجنة. تهلاو لي بنات في روحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. وقبل ما نقول لكم سلام ما تنساوش العصير تاعنا المنعش البنات تاع الفراوله اللي درته معكم بالبرتقال، تحبوا تصفوه تحبوا تخلوه باللب ديالو، انا يعجبني باللب ديالو، هذا كل واحد والذوق ديالو، دي اذواق، بصح البنه مضمونه. تهلاو لي بنات في روحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.